أنا عربي ماني متزوجة، والله ما أبغى عربي، أنا أبغى أتزوج أمريكي، أبغى أتزوج أمريكي. انت كل يوم الصبح كنك رايحه عرس، كنت رايحه سهره، لبسك وميك اب ورموش والصبح طالع تدوري في امريكا انت وكاميرتك. انا وعليا وقالوا هربتي من هالوطن عذرك تبين الحريه، بعت الدين بعت الشرف بالدوله هالغربيه، وضيعه جماهيرك تدري مين نسويه، تباعوا قبلك هذا الوطن وهالدين. اوكي انا بايسكشوال، يعني عندي ميول مزدوجة. كان في جميع مواقع التواصل الاجتماعي من قبل ما أطلع من السعودية وحتى بعد ما طلعت من السعودية لمدة طويلة كان العزة، لكن اسمي العزة فهو تمجيد للمجتمع الأمومي اللي كان موجود في جزيرة العرب قبل ما يجي الانقلاب الذكوري عليها. حتى اسم الله طيب هو الاسم المذكر من اسم اللات. The journey leaving religion started when I was around high school. It was the year I decided, you know what, I'm gonna be more religious. I'm gonna read the Quran from start to finish, and this time I'm gonna read it.